مرتاحات ما تحتاجيش تخمام، التاج توالمك بالتمام، كل ما تحتاجيها حاضرة، تسهل لك الخدمة في كل مرة. مولات التاج عمرها ما تحتاج. ندير لها النعناع ah bon والمعدنوس والبيض مغلي ولا مقلي؟ الو ماما. صح خالتي. ايه ما تقلقيش، خلص لها كريدي. ايه دوك نسلكها. oui ماما واش قلتي لي؟ هذاك كزبر. للاستفادة من خدمة سلكني plan net لموبيليس، شكل étoile 665 dièse وسلك حبابك. موبيليس، معا نصنع المستقبل. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل. Ça va؟ زعما خصك والو، ما من خيط كي sûr. ممكن تقعدي تبكي هكاك تهضر معايا انا في هذيك la situation، عمي هكاك وهي هكاك تقول لي بصح هادي اختك صح زادت عليه. تحبي نهضر معاه؟ دوك نهضر معاه. انت اخوك اسمح لي انا نروح. واش خو بعدني اليوم، عندي هضره لازم نهضر معاك. بعدني يا خويا نقول لك. انا نقول لك روح. بالعقل بالعقل، واش تسحق واش كاين؟ اسمع قول لي علاش كي تشوفونا والد تبدل وجهك انت ويماك؟ جايح انت على بالك. المهم خلينا من ال sujet تاعنا والو ولا زيق. هم قالوا لي الشركة مع لا. قالوا لك؟ وانا حنقولها لك دوك. ما كان لا تجي عند رؤوف سلكني عاوني، وقت تعرفوا ما يحلل ما يحرم. شوف بين اللي وقت قدامك يعرفوني حطك جلح. ودير مليح في بالك، علام ماشي رضا. هذا رايك، يعطيك الصحة خويا. بلا مزية خونا الكبير. هادي وهذا جيب لي dossier. ادخل رؤوف ادخل. تخميصه فريتها مع السلعة، اليوم جبت النص وعلى يومين يبعثونا الباقي. الحمد لله مليح. تاع الصح حمزة يخص. ان شاء الله يولي لنا على خير برك. ان شاء الله يا رب. قل لي واش درت مع les factures؟ بقاو غير يجوزوهم حمزة، ابقي يلحقوك. لا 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 ما عندناش الوقت، ديرهم انت كامل. ما على بالناش وقتاش حمزة يخرج من السبيطار تانيت. افريها لي. هاي خلاص. صادق نقدر انا نعاونك. من بعد نجوز لك البيرو ونتفاهموا. واش يعرفك انت في الحسابات ولا facture؟ معليش مدام، تعمل فيا مزيان انايا. سمحوا لي دوك لازم نروح لل service كمل خدمتي. الله يعاونك. وما تنساش تجيب لي واش قلت لك. طيب بقاو على خير. ايه ما حبيتش نهضر قدام الصادق. كي كنت في الحبس تعلمت ال comptabilité. وحتى لدوك باش تقول لي مليح هكذاك. تعاوننا دوكات مع ال commissaire aux comptes، روح تعاونو. بصح كاين عفسه يما. واش كاين؟ وليدك بلال. واش باه؟ غير حكيت له على la comptabilité ما فهمتش انا، حسيتو تبدل عليا ولا. رؤوف كيما هو راهو في رزقو انت تاني تراك في رزقك، فهمت؟ ساهل يما ساهل، ما تديش عليه، تشغلو لهداك خوك. بصح تعرف راني فرحانة parce que اليوم حسيت صح باللي عندي راجل في كتافي. مادام لهنا يما الريح ما يقيسكش. يعيشك وليدي. ودوكات هاك اجري وروح عاوني في les factures. بعاونك يما. الله يسلمك وليدي. خلاص فيها انا جواي هرب عنكم في l'atelier. هاي صح. لا الخدامة تيخرجوا. صح. ماشي ال business تاع l'atelier على حسب الشوفه. انا معاها بالعقل. l'essentiel حلنا باش ما نخرجوش من ال sujet. قول لي لو كان تستقلنا هذيك la convention تاع les deux sociétés في الصحراء زعما يسينيونا contrat. Bien sûr. وشحال؟ عام 6 شهور. ما نكبروش كرشنا في الاول، نديرو 6 شهور، الا مشات نكملو، الا ما مشاتش نبدلو العقلية. هكا. يربح. راك trop demandé خويا. سامحني دقيقة. Oui رؤوف. علاش واش كاين تانيك؟ صح سناني تما كان يجي صح. واش بيه رؤوف؟ هبلني بالمشاكل ديالو على بالك. Oui. بالعقل برك. انا نروح سامحوني، عملك واغط كراهم بعقلك. D'accord. ناول ولا ما جيت تحكمي طاكسي. طاكسي؟ ما كان طاكسي والو، تعاود تولي ليا. مهبول هدايا، شفتو كيفاش يدير؟ غير يعيط له خوه ولا يما يولي يراه شكل دجاجه. قبيحة ماشي مشكل، انا نوصلك. حقا قالك بلال بلي كافونساو في l'affaire تاع عمك. صح. شكون هما؟ عيطوا la police. ماشي مشكل la police، قلت لك برك باش تقولي الحورية هذيك راهي تلبتني حبه باصيني ما مسؤولة. علام وسمني نوال مشي عمتي صالحه. Affaire خدمة راني هنا، راحتي وقلب خاطيني. الله يربح. تعجبيني. سمعنا ان شاء الله صح اخبار الخير يا ربي يا ربي. شفت طلعت له كاع les vidéos تاع les combats تاع الجوجوتسو باش يجوز بهم الوقت. دوك يفرح بها دوك. باينة يعجبه. وقيلا هذا الطبيب. مساء الخير وليدي. مساء الخير مدام. انت طبيب؟ نعم مدام. قل لي سجيك، عندكم هذاك المريض اللي اسمه حمزة عبداوي ناض من الكوما؟ حمزة عبداوي اللي جابوه مضرب وكان في الكوما. هذاك هو. وش بيه؟ ما قالكمش مدام. وش بيه عمي؟ غير الخير. مدام سمحينا المريض تاعكم دايما الله. واش سمحينا مدام؟ واش راك تقول؟ جاب هاد الهضرة هذا ويقالوا لنا بلي فطن. واش راك تهضر انت ما فهمتش؟ درنا اللي علينا. واش يهضر هذا هكا؟ traumatisme crânien. عباك شكون عمي حمزة غلط في البنادم واش يهضر؟ درنا اللي علينا وربي دا امانته، ربي يصبركم. Maître، maître يا ماشي هو. يا حمزة خويا جيت نخرجك. حمزة مات. تعرفوا كتافيه مات خويا حمزة. حمزة جيتك بجاه الله ما تخلينيش. انا بالك صاني حاجة قلالة بس انا شي عندي راجل ما عنديش الرجال يا خويا العزيز. نوض نوض يا عمي جيت نخرجك يا حمزة خويا لما تخليني. حمزة خويا ما عنديش الرجال يا حمزة مات، يا ناس حمزة مات، ويا ما جيبوا لي الندامة كيفوا على خويا، ويا يما ما يحب عليك صبر يا خويا. ماشي هو، ماشي هو. يخو معايا ولاد باب الواد بس عند اخويا. صحتكم لا شباب. لا وما تقلقش، الصوفي تباع بالرزانه. خويا انا جايب لك خبر يفرح اليوم. ورا الخبر اللي يفرح، البياسه خرجت من الحداده للحداده تباعت وانا لا خبر. تقول لي خبر يفرح ولمن الكاماتشو؟ فيق شوية فيق. شوف كي نقول لك خبر يفرح بالي واش نقول. شفتو هذا هو اللي كانت عنده البياسه الثالثة. ما الشيء اللي قالوه لي كاين منه. خلاص الفردة خرجت، خلاص الفردة ما خرجتش من البلاد وراها en attente في الحدود. برك الحاجة اللي ما فهمتهاش علام هذا وعلاه كان مقردي عنده الفردة الثالثة وهو على باله باللي impossible تتباع بلا زوز اللي مخبيين عند المرأة. دخلتش في راسي. علام خبيت كبير ما تعرفوش كيما نعرفو انا، يعوم ويعس على حوايجو. انا وجوزها لي عام عام ما مدارها الميلانو كيف كيف. ايوا تسمى الحكاية تاع الكماين اللي راحوا فارغين للصحراء حكمهم جدرميه ما لقاو والو. هذا كامل فيلم دايرو علام، تسمى قاعد يلعب معانا comme quoi ما تقدروا ليش وفايق لكم. هذا توسوست له بالك ماشي محال. déjà هو حب يلحق الكاماتشو بيا انا وجويده، وهادشي jamais تصرا. ودرك اش معول دير؟ ما تكسرش راسك، نجيبو حبه حبه. على بالي بلي يطيح كي البوري، تم نوريك واش نقدر ندير. ايه خويا العمل على ربي. هو نديك تخدم معايا تربح مصيرفه شابه ونقدر نلحقك ما من الخارج. الله يربح على بالي ما شاء الله. تبعني العزيز واش كاين؟ غير سكت ما عندك معايا واش كاين؟ اغلق فمك، الدقة الاولى تجيك في قلبك. تبعنا دوك تفهم. كلمة ما تهضرهاش ياك. شو وليدي رؤوف، حنا دوك خرجت من يدينا، نخلو la police تخدم خدمتها وهو ربي يرحمه ويوسع عليه. شوف يا عمي صالح، حمزة وليد حومتنا وخونا الكبير، حنا اللي لازم علينا نجبدوا اللي داروها به. واش راهو؟ واش رضا؟ انا نسحقك. كش ما بان خبر على حمزة؟ ماشي حمزة، عفسه واحدة اخرى. هايا بلا رجلها مع عمي صالح هنيجي. وين بيعت هانيك يا اخو؟ زوج دقائق ونولي لك. والله ما عاجبني رضا يا عمي صالح، من الضربة تاع حمزة تبدل لي كاع. ربي يجعل خير. انا يشم حاجة ماشي مليحة. بصح ولاد الصيد يخرج منهم، على بالك يخرج منهم العجب. انا ما نكذبش عليك، عفسه كيما هادي والله ما نقراسيلو فيها، surtout حمزة ما ننساش واش دار فينا، كبرنا. ما تخافش، طول ولا تقصر تبان. يقول لك يا قتال الروح وين تروح. عمي صالح انا مبوجي، كاش ما خصك عيط لي. ربي يسهل. بلال. انا عمي صالح. تعرف قصة بوفرططو؟ والله ما نعرفها يا عمي صالح. بوفرططو عجبوه جناحتيه، بدا يطير، بدا يطلع للسما، شاف الضوء، شاف النور تاع الشمس، حب يلحق يطير، وحلات له جناحتيه، يطير يطير يطلع للسما. واش صرا له؟ تحرقوا جناحتيه وطاح برك، والحديد قياس. عمي صالح كلام كبير، ربي يخليك لينا. ربي يسهل. الله يحفظك. ربي يسهل. استغفر الله العظيم لا اله الا الله. المساغ اللي نطرينيو في الصاله كاين ثلاثة، واحد فيهم انا حكمناه. راك تقاعد بيا رضا، جايبني هنا والصح ما تعطيهوليش. المفيد وين راهم دوك؟ انا رابطينو. مانيش حايب ولاد حومه يسمعوا كاش ما يديروا، ومانيش حايب la police يلحقوا لهم قبلنا. خلي علامي يلحق وماذا ساهل. هلا سمع خوك. ما على بالوش، كان غير انا انت وكادر. يا رضا لو كان تلقني عليه لحمو ناكلهولو، ماشي هدا تاع الرجال هادية كاع. شراش ما حبيتش نهضر، قلت لك خلي علامي يلحق وماذا ساهل. انت ما نعرفوا ولا حسيفه ولا محرشينهم. حمزة مسكين jamais اذى واحد في حياته. الله يرحمه. calmer روحك راهو عبالي واش راني ندير. رؤوف ياك؟ Bonjour. Ça va اختي؟ Ça va الحمد لله. انا ايناس اللي جيت la dernière fois مع نوال، جيت برك باش. Ça va خويا؟ لاباس؟ Ça va الحمد لله. الحمد لله. قلت لك انا ما ننساش les hommes، du coup جيت باش نعزي وما نعرفش exactement طريقه تاع دار نوال، الا تقدر توليها لي. راه وصلها، راه فراه، راني نستنى فيك هنا. دار نوال هنا برك اختي، قدام l'épicerie كي تلقاي boîte. انا يما عندها وحده مني ماشي زوج، du coup نخاف نتلاقى بهذاك la dernière fois اللي تبلاني وصلني خير. راني جاي عليه، واحد ما يتبلى. على خير. يا خواتاتي شكون اللي بيا؟ خلاص صالحة خلاص. خلاص نصبر نشفت دمعتي يا ناس. يا صالحة ماشي يا بنت كبير وما قلت والو، حمزة جاني واعر خلاني اليتيمات، خلاني وحدي. خلاص اختي طلبي الرحمة. شكون اللي بيا؟ الله يرحمك. خلاص خلاص الله يرحمك يا خويا العزيز، الله يرحمك. ان شاء الله يكون من اهل الجنة ان شاء الله يا رب. بزاف عليك صالحة. حمزة ماشي حمزة. خلاص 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 خلاص. واش غيصبر انا دوكا؟ انا ما فهمتش. بردي قلبك ما يوليش حمزة، ابكي عليه ما يحق عليه صبر خويا. حبسوا ماشي مليح، حبسوا. طلبي له الرحمة انت ثاني تدعمك. طلبي له الرحمة شوية على عمها. معليش معليش، طلبي له الرحمة، محتاج الرحمة. وهاد الشابة شكون؟ هذه بنت جويدة عمتي. جويدة جويدة بنتي، جيتي تعزي ولا تشمتي؟ صالحة وش بيك؟ ماشي وقتها. شت ماشي وقت هذه الهضرة. لا جيت نعزي طاطا، وعظم الله اجركم. قولي لي ماك صالحه شقلاله ما تقبل حتى عزا حتى تلقى اللي قتل خوها. تمشى تمشى بعد، واحد ما يدخل روح، واحد ما يدور لي يديه، واحد ما يدور لي يديه. اهدر، شكون حرجك ولا نمسح بك كعبه بالواد؟ اهدر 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 اهدر، شكون حرجك؟ اهدر. طلقوا علام، طلقوا علام راح يموت. علام كلم deuxième، علاش نحيتو له بيدو؟ اهدر، شكون حرجك؟ شكون بعتك لحمزة؟ نهضر معاك اهدر، ما تبلعطنيش. خاطيني والله ما نعرفهم، ما نعرفهم ما والو، خاطيني هنايا. تخدم في الصاله ولا لا؟ لا ما نخدمش، خاطيني ما نعرف حتى واحد فيهم انا. الناس اللي جابت لنا خبر قالت نخدم في الصاله. خاطيني وخاطيهم. ما تبلعطنيش. خاطيني وخاطيهم. جاوبوا جاوبوا جاوبوا. تحيتك لو كان نوريهم لك تعقلهم. نعقل عليهم. احسن نقوسي معاه، ما حبيتوش تعرفوا باللي هو اللي قتل حمزة. انا اللي قتل. بعد بعد بعد، قتلكم قتلكم. نعيهم محروقين ماشي كيما اللي رباتو. بعد هاي امشي معاك، امشي امشي. اسمعي، شوفي عمتك هاي محروقة، علاش ما نروحوش عند علام نسقسيوه شكون اللي قتل؟ وليد حومتك على بالي على بالو، وانا يقول لي تحبي نروحو انا وانتيا، sûrement نقول لي شكون، نكالميوها شوية. شكون هذا اللي بيعيط هكذا؟ صالحو! هذا علام. صالحو! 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 اسمعي، عندك وين تروحي؟ انت حتى كاين غير رجال. نخرج له انا؟ تخرجي رجال؟ نخرج له انا الراجل دركا، راحوا الرجال في داري ما قعد حتى راجل. علام! هذا علام اللي كان يهضر تحتها. صح هيا نروحو دوكا، هيا نوضي. صالحو! كفريتو على الموت تاع خويا، واحد ما حاب يهضر على القتال. منا ورايح حاجة ما تكفرها، حاجة ما تكفرها. الموت تاعو راهي في رقبتي. صالحو! صالحو! هاني علام جيت، قلت لهم غير علام يجيب لي حقي. يا ناس يا ناس، حسيسن السيد ما ماتش، خلانا رجال. علام يا اخي كوفريتك في يمك وخليتك تشوفها، ما حرقتلكش قلبك. جيب لي اللي قتلو، برد لي قلبي، نحرق له قلبي ما كيما حرق لي قلبي. شفت كيفاش حرق لي قلبي؟ نحرق له قلبي ما ناكلو مصارنو، نبكي عليه يماه كيما بكاتني. يا علام شاولك، هذا هو اللي عطاهم مباراة تاع حديد باش قتلوه. دي حقك. هذا هو تلقاه. واش دار لك خويا؟ واش دار لك حمزة؟ خاطيني والله ما عندك خويا، خاطيني. واش دار لك خويا؟ خاطيني ماشي انا اللي قتلته، خاطيني والله ما انا اللي قتلته. انا اللي قتلته. عاونوني يا ولاد الحومه، عاونوني. كي ما يسمعش كي ما يسمعش تلقيني، تلقيني. انا والله ما كنت ظانا باللي يجي النهار ونعاود نولي نخدم مع علام، surtout كي رجع يدور مع هذاك عادل فيتو تاع الفيرما. ما عندي ما نقول لك. l'essentiel فريتيها مع نسيبك على l'autorisation، هذاك هو الصح. رانا ربحنا، عندنا un atout، وبشويه بشوية علام انا ندبر راسي به. هذاك قرنيط، وقرنيط كبير، انت عم بالك راح تكلخ له ب l'autorisation هذه؟ هو مرحي على كل جهة. علام هذاك يعرف مليح، يعرف السومه bien، ماشي مدخل سلعته في البوطيات. راني خايف يمرقنا parce que نقول لك يعرف السومة الطريق très très bien. وقتاش تجيبو؟ ما على بالوش بلي في Alger. جيت على جالك باش نعرف الا فريتيها l'autorisation، donc كي فريتيها هكذا العشية نعيط له نقول له وين وقتاش. هيا تكل على ربي مالا. Madame، madame، واش ما خصك مدام؟ حورية، السلام اختي، خير ما جابك؟ ما كان والو. حورية اختي، راني سامع هضره راهي تدور على علام، بلاكش ما تعرفي غير قولي لخوك، راكي في حمايتنا. ان شاء الله برك تكون السلعة كلمة تاع الخطرة اللي فاتت. طولة تبريي ما تبانش كامل معاوده، وال matriculation بال série خويا عادل. شوف انت confirmer برك وقتاش la livraison، انا لازم نبوجي للشرق، تفاهم مع الجماعة يوجدونا les cartes grises، فهمت كيفاش؟ ويديروا حسابهم في les dates باش ما تصرناش كيما الخطرة الاخرانية ويمرقونا الديوانه. ان شاء الله هذه المرة ما يمرقولكمش الديوانه، خلي لي منا الغدوه maximum، انا اللي نرجع لك الاخبار، ما تخليليش يدك مسوسه، وجد لنا الحبات برك. الو oui علام. Oui يا ودي ما تفهملوش هذاك ديب هذاك وتيب هذاك، ودوك ايش راح دير؟ انت jamais تجوز في البوطيات. ها؟ شوف انا تاخذ رايي نديرو حاجة، نتريتي مع الجماعة اللي تبعت الطريق، فهمتني؟ ونديروا له العسا هكذاك ما يروح لك والو، فهمتني؟ هذا OK خو، هيا ابقى على خير. تليفون بيناتنا. راني غدوه ان شاء الله نعيط لك. D'accord، هادو ما خليهم نقصر بهم من بعد انا هكذا. ماشي صح، خذ راحتك وجد لنا الحبات. يعطيك الصحة طولت عليا. المهم جيت راني هنا، واش تحقي؟ زعما لو كان نقول لك تديني وين نحب. Bien sûr نديك، انك حابة تروحي. ما على باليش، انا حابة في بلاصة وين نقدر نديفولي فيها، حاسه روحي حنطرطق. C'est normal، عمك عندنا 3 ايام اللي تفنح الله يرحمه، c'est normal. Bon نديك تضربي دوره ورجعت للدار. يا علاش راكي ديري هكا؟ كيفاش يعطي قلبك ديري عفسه كيما هادي وانت ما عندك والو في يدك؟ وكان جيتي شاورتيني. حسبي الله ونعم الوكيل. يحمد ربي ما ديبوزيتش به، بصح راح يخلصها غالية. يما لو كان تفهميني واش كاين راح نحي بزاف هموم في راسي، ولو كان توري لي ال message راح نفهم مليح واش كاين. ماشي يكون حمزة زعما كان حيورينا عفسه ما عندها حتى علاقة بعلام في هذاك ال message. علام مور الموت تاع حمزة، وحتى واحد ما يقدر يبدل لي رايي. Bon يما، كي انتي كي وليدك راكو تهضروا باطل، حكاية في يد la police. ارواح انت وفهم يماك بلي علام خاطئ. اليوم لحقت حتى ال poste police باش déposer به plainte. علاش يما علاش؟ لحقتي حتى وين تلحقي ال commissariat؟ زدت عليها بزاف على بالك. على بالكم قلقتوني، نطلع ال chambre خير. يا خو ال message تاع حمزة هي حسباتو preuve contre علام، كان حيبيع عليها الشركة اللي درتها مع علام ونوال. خلاص دوكا في دار الحق، هكذا ما كاش كيفاش راح تسمع، تاخد رايي غير جبد روحك من الحكاية، وهكذا واحد ما يبيع عليها. راسي وجعني على بالك. Oui بلال. Non ني مع عمتي، اي كيما خليتهم قبل. كيفاش ماكش معاكم؟ وين راحت هادي تما؟ ما فهمتش. يا سعدي يا فرحي، كبرت رزيقة بنتي ولات مرا، الله يبارك. بصح وعلاش يا بنتي كي زعفانة على اختك؟ ما تزعفيش منها، ماهيش مليحة، ما استحملتش موت عمها، خليها هاد اليامات ماهيش كاع في غرها، ما تزعفيش منها بنتي. هادي ماشي سبه باش دير واش يدير عمتي، ما كاش سبه لواش يدير. واش يدير؟ هي تخرج مع حباباتها، هي تروح تسهر معاهم تولي. هادو نتوما ملي كانت صغيرة نتوما مفشينها، هاي باش رجعتوها خسرتوها كامل. اروحي بنتي، اروحي اروحي لهنا نفهمك. هي العزة بنتي، اروحي، اني مريضه في حاله. لو كان ماشي ملي مات عمك وانا قاعدة في الفراش مانيش فايقت لها. لا لا العزيزة بنتي، فشناكم في زوج والحمد لله ما نقصكم والو، دخلتكم المسايد، شريت لكم الحوايج، الحاجة العزيزة نجيبها لكم. بالا كنت شوية قبيحة معاكم باش نربيكم، باش نردكم نساء، والحمد لله خرجتوا لي نساء وفحلات، والحومه كاع تتماثل بيكم. اختك تعيا تدور وتدور وتعقل، ما تزعفيش منها. انا برك لاني مريضه من اللي مات عمك وانا راقده في الفراش، ما نقدرش نرفد راسي من الفراش. لو كان تعرفي شحال نحبكم، سامحوني ولا غلطت معاكم يا بنتي. ما قعدنا حتى واحد، باباك راح وعمك راح، قعدت غير انتي واختك العينين اللي راني نشوف بهم. عاونوني نتوما، كان عمك الله يرحمه. كان حمزة الله يرحمه يقول لي نهار تتزوج رزيقة فحلة نجيبو ولاد باب الواد كاع يضربوا عليها البارود. ان شاء الله يقدرني نخرجكم عرايس ونفرح بكم بنتي. انا كبرت خلاص عييت. دبر راسك امين تكملي الخلاص تاع الطونوبيل. علاش c'est quoi 300 مليون؟ مزيان عندي بابا وماما ما يعزو عليا والو. دقيقة عندي deuxième appel، je te rappelle. صح oui رزيقة ça va؟ Non مصباح انا نعيط لها ما حكمتهاش وما كانش en ligne تاني، نسيت نبعث لها message. علاش ما كاشها في الدار؟ صح d'accord t'inquiète pas رزيقة، الا حكمتهاش te fais signe t'inquiète. صح bye bye. انا كي تروحي نوال طوالو جنحيك. Oui المهم تخلص لي طونوبيل ولا ما تخلصهاش؟ صح.